إذا l'exercice 34 l'exercice 34 page 69. شنو فيه هذا l'exercice هذا؟ قالك اسيدي سيغ اون دغوات غراديي سي دسو اون كولوري. قالك في هذيك الدغوات هذيك المستقيم المدرج لونوا الارقام اللي ما بين ناقص جوج وواحد، اللي ما بين ناقص جوج وواحد. قال لك السؤال قال لك سيغ اون دغوات غراديي كولوري، قال لك لونسومبل دي بون، قال لك رسم واحد دغوات غراديي بحال هذه اللي راسمه انا هنايا، هذه راه دغوات غراديي. قال لك اسيدي ولون اسيدي فيها لون من ناقص 4 حتى ل 3. لون هذاك المجال من ناقص 4 حتى ل 3. هو هي ناقص 4 كاينه هنا و3 كاينه هنا. اذا نلون هذا كامل صافي. اذا مزيان فاش غتلونو، فاش لونتي شنو قال لك؟ قال لك écrire les entiers relatifs compris entre -4 et 3. قال لك كتب لي شنو هما الاعداد الصحيحه اللي محصوره اللي تلونات، يعني كاينه في هذا المجال الملون. الاعداد الصحيحه اللي محصوره ما بين ناقص 4 و3 اللي كاينه من هنا لهنا. شنو هي الاعداد لي زونتي؟ ان نومبر اونتي هو ما فيش الفاصله. هنا شنو كيبان ليا؟ اذا كاينه ناقص 3 ياك. شنو كاين عاوتاني؟ كاين ناقص 2 موان 2، كاين موان 1، كاين زيرو، كاين الواحد وكاين الجوج. اذا هادو كاملين هادو بخمسة، هاد الارقام بخمسة مالهم؟ هادو كاملين كاينين هنايا هما لي زونتي اللي ما بين ناقص 4 و 3 صافي. هادشي اللي كاين. السؤال الاخر بحالو غير قال لك هو دابا دير ليا اللي ما بين ناقص 5.2 ناقص 5.5 ناقص 5.5. يعني هنا هذه انت هذه ناقص 5 وهذه ناقص 6، يعني 5.5 غتكون هنايا. هذه ناقص 5.5 ناقص 5.5 وجوج فاصلة 5 غتكون هنايا في هاد الجهة هنايا، يعني الجهة الموجبة، حيت زائد 2.5. إذا غتجي هنا هذه جوج وهذه 3، يعني 2.5 يعني غتجي في الوسط ديالها، يعني هذه هي 2.5 واللون كتلون هذه كاملة صافي. ونفس السؤال دابا قال لك عطيني الأعداد الصحيحة اللي محصورة ما بين ناقص 5.5 و 2.5. إذا شنو كيبان لك هنا الأعداد الصحيحة اللي جات في هاد البلاصة، هاد المجال هذا اللي لوناه بالخضر؟ كاينة ناقص 5 وكاينة ناقص 4 وكاينة ناقص 3 وكاينة ناقص 2 وكاين ناقص 1 و0 و1 وجوج. هادشي اللي كاين. هادو هما الأعداد لي زونتيي اللي كاينين ما بين في هاد المجال هذا، في هاد المجال اللي ملون بالخضر. إذا هادو هما اللي كاينين، ما كاينش شي واحد اخر صافي. اذا هادشي اللي كاين. هذا التمرين بالنسبه للتمرين رقم 34. التمرين رقم 35 شنو فيه؟ هما شنو داروا في هذيك التمرين رقم 35؟ عندك اسيدي واحد تخوا انسيكت هي ثلاثه ديال الحشرات. لي زانسيكت هما الحشرات صافي. انسيكت هي حشرات، لي زانسيكت هما الحشرات. ياك عندنا واحد ثلاثة عندهم فورمي هي النملة ياك هذه هي قلنا النملة. سكارابي هي ديك شنو تيقولها بالعربية؟ هي خنفساء. هي ديك واحد الحاجة كحلة تكون في العربية بزاف، واحد الخنفساء. المهم كتبها خنفساء ولا كتبها هكا سكارابي غتعرف. كوكسينيل هي ديك تيقولوا لها طاكسي احمر، راه بخوشه صغيره تقولها طاكسي احمر. المهم هما داروهم فوق واحد الخط، واحد المستقيم مدرج. ما هذا داروهم فوق واحد المستقيم مدرج ياك. مستقيم مدرج بحال هكا، ها هو مستقيم مدرج مثلا. شنو فيه هنايا زيرو كذا، زيرو الارقام كلكم كتعرفوا دابا شنو هو المستقيم المدرج ياك. وحطوا النمله بدات من نقطه البدايه هي اكس دي، والنقطه النهايه هي اكس ا. هذا هو الاوفسول. اكس كتعني الاوفسول. اوفسول بدات من دي وسالات في ا. وحتى سكارابي حتى هي بدات من اكس من دي وسالات في ا. الكوكسينيل حتى هي. ولكن في الفورمي، هاد الفورمي هادي من فاش اين نقطه حطوها هنايا. دابا هما حطوهم، هزوا هاد ثلاثه البخوشات وحطوهم فوق هاد المعلم هذا، فوق هاد المستقيم المدرج. هاد الفورمي فين حطوها في النقطه ناقص 42.5 ياك. راه عندكم الطابلو.
حطوها هنا وبقات غادا حتى وصلت ناقص 13.4. صافي، بقات غادا من هنا وصلت حتى لهنايا. دابا مثلا افترضوا ها هي الزيرو كاين هنا ناقص 42.5، يعني غتكون في اليسار ديال، حيت هنا كاين السالب. باش نهبط شويه، هنا كاين السالب، هنا كاين السالب، وهنا كاين الاعداد الموجبه ياك. على اليمين ديال الزيرو كاين الموجبه، وعلى اليسار كاين السالبه. هاد ناقص 42 سالبه، اذا غتكون في هاد الجهه هادي على اليسار ديال الصفر تقريبا. تجي حنا نفترضوها كاينه هنا ناقص 42.5 ياك. وهنا شنو عندنا بقات غادا هاد النمله هادي، بقات غادا حتى وصلت للنقطه ناقص 13.4. ناقص 13.4 واش كاينه من هنا من بعد هادي ولا من بعد ولا قبل منها؟ الا كانت هاد ناقص 42 راها صغر من هادي، راه كانت هادي كبر منها، اذا غادي تكون على اليمين ديالها. دابا شكون اللي كبير، هادي ولا هادي؟ ناقص 42.5 ولا ناقص 13.4؟ اللي تفكر مزيان هذه هي الكبيره. راه اللي عنده الرقم صغير في الاعداد السالبه هو الكبير، اللي عنده الرقم صغير هو الكبير. يعني هي هذه كبيره، يعني غتكون هي اللي قريبه للصفر، يعني غتكون هنايا تقريبا. مثلا هنا غنديروا 13.4، وهنايا دابا هاد النمله هذه فاش حطيناها في هذا المدرج هذا، واش مشات من هنا من اليسار لليمين ولا من اليمين لليسار؟ مشات من هنايا لهنايا، يعني دو غوش ادغوات. هذا هو الجواب اللي طالبين منك في السؤال واحد. قالوا لك النمله من مشات واش من اليسار لليمين ولا من اليسار اليسار الى اليمين ولا العكس. صافي. سكاغابي بحالها مشات من 12 من 11، بدات في النقطه 11 يعني الزيرو 11 تقريبا نقولوا تكون هنا، وبقات غادا حتى حتى ناقص 20. ناقص 20 فاش كاينه في هاد الجهه ولا في هاد الجهه؟ كاينه في هاد الجهه اللي هنا، يعني غتبقى غادا من اليمين الى اليسار، دو دغوات فيغ لا غوش. صافي. وبقات الاخرى شكون هي الكوكسينير، بدات من ناقص 7، يعني بدات من ناقص 7 تقريبا هنايا، وبقات غادا ناقص 41، يعني غادا ناقص 41 تقريبا تجيب شي بلاصه هنايا، يعني مشات من اليمين الى اليسار حتى هي، مشات في هاد الطريق هادي، مشات هكا من هنا لهكا. المهم اللي فهم راه فهم. زيد اسيدي. ما عرفتش واش كنزرب ولا ما عرفتش. دابا هادو التمارين الاخرين ما كتبقاش تركز اليوم داكشي ديال الدروس، فهمتي. كتقول صافي الناس راه فهموا، فهمتي. صافي. هنا السؤال الرقم الثاني، السؤال جوج. رونشيزي سي انسيكت دون لوردر كرواسون. قال لك رتب لي هادوك اكس دي، هذوك اللي كاينين في اكس دي، هذوك اللي كاينين في هذوك نقطة الانطلاق ديالهم، هذوك اللي كاينين هنايا في هذاك الجدول، هذوك اللي كاينين في هاد الجهة رتبهم ليا تصاعديا. وهادو عاوتاني في الدوزيام كيسيون بي رتب ليا هادو اللي هنايا، رتبهم ليا تا هما تصاعديا. اذا غترتبهم، احنا رتبناهم هنايا. ناقص 42 هي الصغيورة، تابعها ناقص 7.3، وتابعها يعني شكون هي؟ هذه ديال الفورمي، هذه ديال النملة، هذه ديال الكوكسينيل، وهذه ديال السكارابي. ونقطة الوصول كاين عندك ناقص 41، ناقص كذا، ناقص كذا. المهم شي ولي كاين. راك فهمتي دابا؟ اللي ما فهمش عاود يقولها ليا. تمرين رقم 32 36 شنو فيه؟ قال لك سيغون دغوا ديغراديي سوا لي بوين ا بي ستابسيس دابا. مزيان. حنا قال لك هو ما مطلوبش منك ترسم هذا، ما مطلوبش منك ياك، ما مطلوبش منك ترسم هذا المدرج هذا، ولكن انا رسمته باش تفهم، تزيد تفهم شويه نتايا. صافي. عندك واحد الدغوا ديغراديي رسمو فيه من هنا لهنا 1 2 3 4 5. المهم كل مربع دير فيه خطوه، كل دير فيه 1 سنتيمتر، ولا تبع هذوك سميتو المربعات ديال الدفتر ديالك. صافي. ونجي نحطو النقطه ا شحال الافصول ديالها، شحال عطينا؟ النقطه ا هي 5، حنا حطيناها في 5. النقطة ب شحال فيها ناقص 7.5. 7 ها هي ناقص 7 هنا، ناقص 8 هنا، يعني 7.5 كاينة في هاد البلاصة. السي فينا هي؟ السي فيها ناقص 2، ها هي ناقص موان 2. الدي اللي بقات لينا هي زائد 3.5، ها 3 وها 4، يعني 3.5 وسطهم. صافي. إذا نجي هنايا، قال لك هو حسب ليا لا ديستونس.
قال لك حسب لي لا ديستونس. باش تحسب لا ديستونس اما تتبع هكا تقول لي تحسبها المربعات. مثلا الا قلت لك حسب لي المسافه من سي ل بي، تقول لي واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة، وهاد النص تقول لي هي خمسة ونص. متفقين؟ تقول لي هي خمسة ونص صافي وتحطها ليا. ما كي فاش تيقول لك المسافه ما تبقاش تفكر واش موجبه ولا سالبه، المسافه ديما كتكون موجبه. ما تقولش لي لا حنا هنا في المجال السالب غنقولوا ناقص خمسة ونص، لا، حيت المسافه عمرك سولك شي واحد على قال لك بشحال كتبعد طنطان على ايموزان قلتي لي كتبعد بناقص 7.2، لا ما كايناش. ديما المسافه شي حاجه موجبه صافي. اذا قال لكم احسب لي شحال المسافه من ا ل بي، من المسافه من ا ل بي نحسب شحال كاين من المربع، وهاني من ا ل بي واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 11 12 ونص. هي هادشي اللي درنا هنا. من سي ل دي كاينين عاوتاني خمسة ونص، هي هادي اللي هنايا. دي ا دي لا هاد دي ها ا واحد ونص، وكاين بي سي خمسة ونص، هي اللي قلنا قبيله. كاينه واحد الطريقه اخرى هي اللي خاصكم تعلموا ليها. مثلا قلت لك حسب لي المسافه ا بي، شتيها المسافه ا بي، هاد المسافه ا بي هاي نكتبها لكم هنا. باغي نحسبوا المسافه من ا ل بي، ياك كندير تساوي، كنمشي ناخذ هاد المسافه اللي ساليت منها هي البي الاخرى، كاين غنمشي من ا ل بي. هاد بي كناخذ الافصول ديالها، الافصول ديالها هو شحال؟ هو ناقص ناخذوش هذا المثال هذا ولا ناخذو ماشي مشكل، ناخذ ناقص 8، ياك ناقص 8. واش غدير ناقص غتنقص منه، شي غتنقص منه، غنقصو منه ديال ا شحال فيه؟ فيه 5 فيه شحال فيه؟ بي فيهاش 8، بي فيها 7.5، ياك هذا الشيء اللي كاين كيبان لي هنايا. هنا بي فيها 8 في 7.5، ناخدو 7.5 وغنزيد نقص منه، غنقص ندير ناقص داكشي اللي فيه شحال فيها 5 صافي. اش غتولي عندي هنا؟ تولي عندي ناقص 7.5 ناقص 5. وهذه شحال كتساوي ليا؟ شحال كتساوي ليا هذه باقي ما قريتوهاش نتوما، باقي ما قريناهاش، غنقراوها في الدرس الجاي. ولكن هذه الا بغيتي تحسبها غتجيك ناقص 12.5. المهم هذه عقلوا عليها، راه غنشوفوها في الدرس الجاي صافي. المهم انت دابا حسب ليا غير بالمربعات، حسب دابا في هاد التمرين هذا حسب غير بالمربعات. هنا فاش غتجيك هادي 12.5 يعني المسافه شنو غتجيك؟ هي 12.5. قلنا حنا في المسافه ما كناخذوش هذا الناقص هذا، متفقين؟ المهم في الدرس الجاي الدخله الجايه غتفهم هادشي مزيان. شنو باقي لينا؟ سالينا التمرين هذا. زيد سيدي التمرين 37. علاش خاصك تعلم؟ خاطر هذيك المربعات تعلم هاد الطريقه الجديده باش متبقاش تحسب المربعات، فهمتي؟ داكشي علاش حنا علاش دايرين لك هما هاد التمرين هنا، علاش دايرينو لك هذا، علاش عاطينك بحال هكا باش فاش غيفهموك هاد الطريقه هادي باش من بعد غنفهمك هادي غتولي انت في غنى على تبقى تحسب شحال كاين من مربع، شحال كاين من مستطيل، ولا شحال كاين من خط، فهمتي؟ غتولي تحسب غير بالارقام. يقولوا لك هذه فيها افصول كذا والاخرى فيها افصول كذا، هذا لابسيس ديالها كذا ولا ديال لابسيس ديالها كذا، نيشان تحسب المسافه بيناتهم بلا ما تبقى ترسم بلا حتى حاجه صافي. هذيك غتعلم لها في الدرس الجاي ان شاء الله. زيد سيدي هنا 37 تمرين رقم 37. ماذا فيه التمرين رقم هاد التمرين 37 فيه هذيك شي ديال تيس. مهم الجواب الاول هو هذا. المهم ديال تيس انا ما كنديروش حيت بنادم ما عندوش حتى بيسي، ما عندوش حتى تليفون مسكين، الله يحسن العوان، حنا راه فقراء. بنادم تقول لي سير صايب هذا باكسل خاصك بيسي. المهم الجواب ديال السؤال الاول هو هذا. اللي عرف منين جات هاد ناقص 55 يقولها لي في كومونتير. يلا 38. وقولوا لي الا كديروهم اصلا، لكن اللي مثلا شي اللي كيقرا في البريفي شي مدرسه بريفي ديال بصح كيكونوا فيهم البيسيات، يعني كيخدموا هاد التمارين ديال التيس. الا كنتو كتخدموهم في المدرسه قولها لي نديرها معاك صافي. اذا هنا التمرين رقم 38 شنو قال لك؟ قال لك اسيدي عطينا الاحمد ومريم وسعيد، عطيناهم هادوك عطاهم واحد الارقام، هذوك الارقام يرتبوهم، ياك؟ قال لك السؤال الاول دابا هنايا هو
الترتيب ديال احمد، قال لهم هذا الشيء هو الصحيح. احنا هذا احمد قال لهم رتبتهم من الصغير، من الكبير للصغير، هما قالوا لهم رتبوهم من الكبير للصغير. مريم قالت لهم هذا هو الجواب، وسعيد ها الجواب اللي عطاهم، ياك سعيد عطاهم الجواب هذا. السؤال هو شنو؟ قال لك شكون هو اللي عنده صحيح، شكون هو اللي عنده صحيح، يعني شكون هو اللي مرتب هاد الاعداد هادو ترتيبا تناقصيا، يعني من الكبير للصغير تناقصيا، ديكرواسون غادي وكتهبط. خاصك تبقى متبعهم كاملين، تشوف هذا كذا كذا. الا جيتي تشوف راه احمد هو اللي بوحدو مرتبهم ترتيبا صحيحا، صافي. او مرتب الموجبه هي الاولى، فاش يكون عندك مخلط موجب وسالب وقال لك من الاكبر الى الاصغر، نمشي نبدا بالموجب نرتبو من الكبير للصغير. ها هما كاينين جوج الموجبين رتبهم، صافي. 2.4 2.2 سالة من الموجبين داز للسالبين. هاد الاعداد لي نومبغ نيجاتيف رتبهم حتى هما من الصغير، من الكبير للصغير. والكبير فيهم في الاعداد السالبه راه هو اللي عنده الرقم صغير. هادي 2 وهادي 2.4، 2 صغر من 2.4، اذا ناقص 2 كبر من هادي، وهادي بالدور ديالها كبر من هادي، صافي. مريم صافي. المهم الجواب ديال السؤال الاول هو احمد هو اللي عنده صحيح. قال لك لي دوز اوت n'a pas respecté la consigne, comment expliquer leur erreur. قال لك هاد الجوج هادو شنو داروا من غلط، ياك. هنا بعدا راه مريم شنو دايره؟ مريم رتبت الارقام وما ما تسوقتش كاع لهاد الجوج هاد الناقص هادي، ما تسوقاتش ليها. لا لاحظتي هنايا راه بحال تقريبا رتبت هاكا الدربز، رتبت غير الارقام. هادي بات لها فيها 4.2، قالت لها هي الكبيره، هادي فيها 2.4 تبعتها لها. متفقين؟ وكتبت هنا عاوتاني ناقص 2.2. انا المهم هنا راه مريم بعدا ناسيه واحد الرقم ما دايراش، هو ناقص 2 راه ما دايراش مريم، ما دايراش مريم. السي سعيد شنو دار؟ رتب هادو من الكبير للصغير، رتب الاعداد الموجبه من الكبير للصغير، وتا هاد الاعداد الصغار هادو باش رتبهم تا هو رتبهم ما تسوقش لهاد الناقص هادي، تا هما رتبهم من الكبير للصغير. ها انت ما تشوفش هاد الناقص هادي، ما تشوفهاش، وغيجيك راه بحال مرتبهم من الكبير للصغير 2.4 تبع ناقص 2.4، 4.2 تبع 2.4 2.2، صافي. هادو هو الاغلاط اللي دايرين بجوجهم. هادشي اللي كاين. هاد التمارين هادو كاع ما تيتعطاو الصراحه، يعني تيديروا بهم باش يشوفوا بنادم، يزيروا بنادم وصافي. المهم انا راه حاولت نكتب لكم هادشي اللي قلت دابا، حاولت نكتب لكم الماكسيموم ديالو، صافي. هادشي اللي كاين. وهنا سالينا التمارين ديال الدرس الثاني الثالث السابع، الدرس السابع لي نومبر ديسيمو غولاتيف. يلا اللي عنده شي سؤال ولا اللي باقي عنده مشاكل في هادشي يقولها ليا، وان شاء الله يكون الخير. يلا السلام عليكم.